المره اللي فاتت كنا شفنا هضرنا un petit peu على لا سوسيتي وعلى لا ديفينيسيون لي كونديسيون. دونك نشوفوا دابا الكلاسيفيكاسيون جوريديك دي سوسيتي، يعني انواع الشركات من الناحيه القانونيه. دونك كما حاط لكم بروف غير شويه هنايا، كما ديجا قلت لكم شويه راه الكور شويه ترو شارج ياك، راه كثير بزاف. كيفي بالنسبه لهاد الكلاسيفيكاسيون جوريديك ديال لي سوسيتي، هو سي فغي سي كو البروف راه دار لكم بزاف ديال لي ديتاي، دونك غادي غير نشرحها لكم فيت في، يعني غادي غير ندوز عليها من بعد. نحاول ما امكن نتكونسونطراو على لي كيسيون دو كور، داكوغ، نتكونسونطراو على لي كيسيون دو كور. علاش؟ لان ميم سي هادشي اللي حاط لكم دابا هنا البروف، راه خصكم مازال تمشيو تقراو داك البي دي اف ديال ليستا، داك اللي كنت ديجا قلت لكم، حيت راه لا بلوبار ديال لي كيسيون راه مهزوزين تما. داكشي علاش دابا باش ما نلقاو ريوسنا كنضيعوا بزاف ديال الوقت هنا، حيت راكم عارفين 237 سلايد، الا حيدنا منها كاع داك الشابيتر الاخر غتبقى واحد 200 سلايد. راه 200 سلايد راه ما يحيدها غير الفم، راه تبقى مقابله غير هنايا. خصك على الاقل واحد 10 الحصص ولا 12 حصه، وغتلقى راسك ما افونسي ما والو. دونك هاداكشي علاش هاد لا بارتي كي كونسيرن دروا دي سوسيتي غادي غير نشوفوا لو نيسيسير. Donc, les deux types de sociétés existent au Maroc, qui sont les sociétés civiles et les sociétés commerciales. Les sociétés civiles sont constituées par accord entre deux personnes sans qu'il soit obligation de créer une personne. Les sociétés civiles ne nécessitent ni publicité ni inscription au registre de commerce. C'est une formalité, c'est un dépôt de dossier. Contre les qui se concentrent sur le propre, les sociétés commerciales. C'est ce que je vais vous dire. Les sociétés commerciales dont l'activité et l'exercice d'actes de commerce. On y retrouve deux grandes catégories. Les sociétés commerciales فيهم جوج الانواع. كاينين les sociétés de capitaux شركات الاموال، وكاينين les sociétés de personnes شركات الاشخاص. وكاين هذا النوع هذا اللي هو صار كيتسمى société hybride هجينه، شاده بين هنا وشاده بين هنا. داكوغ. دونك les différents types de sociétés commerciales reconnues au Maroc sont les sociétés de capitaux شركات الاموال اللي كيكونوا فيهم جوج انواع الشركه اللي هما société anonyme و société en commandite par action. وعندنا les sociétés de personnes اللي هما société en nom collectif، وعندنا société en commandite simple، وعندنا société en participation. d'accord. من بعد راه غادي ندخلوا دابا في لي ديتاي ديالهم، نشوفوا كل اليمون وشنو كيقول، يعني كل سوسيتي وكيفاش كتخدم. عندنا صار سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي، هي فورم هيبريد كتسمى هجينه، يعني شاده بين لي سوسيتي دو كابيتو شاده بين لي سوسيتي دو بيرسون. عاد من بعد عندنا لي سوسيتي دو ريغلومونطاسيون بارتيكولير، بحال هذوك لي سوسيتي دو كوبيراتيف، بحال دوك التعاونيات مثلا، ولا دا جروبمون دانتيغي ايكونوميك. هذا راه غنشوفوه باغ ديفينيسيون من بعد، راه حاط لكم بروف جو في شي سلايد هنايا. ولا لي سوسيتي دانفستيسمون. دونك هنا غير بحال قلتي غير جينيراليتي. دونك نبداو اول حاجه بلي سوسيتي دو كابيتو اللي هما شركات الاموال. دونك société de capitaux est une société dans laquelle la personne de l'associé est indifférente. La responsabilité civile est limitée aux capitaux investis, c'est-à-dire que si la société ne paye pas ses créanciers, ces derniers ne peuvent se retourner entre les associés. La responsabilité pénale des régions peut être engagée en matière de transparence et de contrôle externe. La loi de la majorité est applicable aux décisions précises. شوفوا les sociétés de capitaux اللي هما société anonyme ou société commandite par action، اللي كيهمنا بزاف كيهمنا الفلوس، ما كيهمناش لا بيرسون. داكوغ، ما عندنا ما نديرو بلا بيرسون. اون بليس كو سا لا ريسبونسابيلتي مالها ليميتي. اشنو كنعنيو بلا ريسبونسابيلتي ليميتي؟ يعني اون كاو باغ اكزومبل فايت، بحال مثلا دابا انا عندي واحد الشركه، داكوغ، حنا مثلا سوسيتي انونيم، حنا باغ اكزومبل 5 ديال الشركه، وكل واحد داخل بورسونتاج. مثلا انا داخل ب 30%، صاحبي داخل ب 20%، واحد اخر داخل ب 10 اكسيتيرا. دونك اون كاد فايت داكشي باش داخل لي زابور باش داخل هو اللي كتخلص لي ديت ديالك. يعني اون كاد فايت ملي كدير الشركه فايت شنو كيكون عندها؟ كيكون عندها لي ديت الكريديات. دونك الا كانوا الكريديات انا داخل 30%، خصني نخلص 30% ديال الكريديات ديالي. يعني لو ريسك مالو اي ليميتي. ليميتي فاش؟ محدود لي كابيتو انفيستي، داكشي باش دخلتي.
راك كما ذكر لكم انا c'est-à-dire que si la société ne paye pas ses créanciers يعني الا الشركه ما خلصاتش هذوك الناس اللي كيسالوها ces derniers ne peuvent se retourner contre les associés يعني راه من مثلا كتلقى الشركه مثلا دارت فايت ولا شي حاجه كلها كيخلص لابار ديالو. Donc la responsabilité pénale des dirigeants peut être engagée en matière de transparence et de contrôle externe. دونك هنا عاوتاني كتلقاو من بعد غندخلوا في ديتاي ديال هاد لا سوسيتي غتلقاو باللي حتى هما عندهم واحد سكون ابيل كوميسير او كونت وهاد لا سوسيتي حتى هي كابيتو كيكون عندهم سكون ابيل لي ديسيزيون بريسيز يعني حتى هما كيتاخذوا القرارات انترن ديال لا سوسيتي وكيكونوا تابعين للوا. دونك نشوفوا اول حاجه اللي هي سوسيتي انونيم. دابا بروف غيدخل معكم في لي ديتاي ديال هاد الشركه اللي هي société anonyme. La société anonyme est une société commerciale à raison de sa forme et quel que soit son objet. يعني باش غتعرفها باللي راها سوسيتي انونيم غير من لا فورم جوريديك ديالها. وشنو هو لا فورم جوريديك ديالها؟ هو هاد لابريفياسيون. كتلقاو بعض الخطرات التسميه ديال الشركات كيكتب لك باغ اكزومبل مثلا شي شركه ديال جو سي با كتلقى شي سميت شي شركه مثلا اكسبور شي حاجه وكتلقى نقطه بوين عاد كتلقى اس ا اس ا يعني اش سوسيتي انونيم. هذا هو لا فورم يعني انت غير مع الشوفه ديالها باش غتعرفها انت واش هي شركه اللي اكزيست مع الشوفه ديالها غتعرفها واش شركه يعني بانت لك اس ا بانت لك سار بانت لك اس ان سي من لابريفياسيون ديالها ولا تقدر تشوف لوبجي ديالها شنو كدير هاد الشركه هذه واش هي كوميرسيال واش هي اندستريال واش دونك لو نومبر دي اكسيونير les actionnaires اللي خصهم يكونوا بيرسون فيزيك ولا مورال ne peut être inférieur à 5 خص يكونوا على الاقل 5. Son capital est divisé en actions négociables représentatives d'apport en numéraire en nature à l'exclusion de tout apport en industrie. ردوا البال مزيان هذه المعلومه هذه راه كيسول عليها البروف في كيسيون دكو. في لي سوسيتي انونيم راه انتيردي ابور اون اندستري. شنو كنعنيو بلابور اون اندستري؟ مثلا نعطيكم اكزامبل. حنا باغ اكزومبل 5 د الناس بغينا نديرو سوسيتي انونيم ياك عندي جوج ديال لي زامي ديالي قالوا لي حنا غادي ندخلو بالفلوس غيجيبوا غيجيبوا ابور او نيميرير. جوج صحابي الاخرين قالوا غادي يجيبوا واحد غيجيب ماتري دو ترونسبور واحد غادي يجيب باغ اكزومبل شي باتيمون يعني هما باش دخلوا بالناتور. انا هو الخامس معاهم. انا شنو قلت لهم؟ انا قلت لهم ودي راني كنت في لا فرانس وعندي واحد ليكسبيريونس ديال باغ اكزومبل 20 طون يعني عندي واحد لو سافوار فير. انا قلت لهم غندخل معكم بالاكسبيريونس ديالي غندخل معاهم سنطيحه مسنطح. علاش؟ لان نقول لهم نتوما وليدات صغار باقي ما كتفهموش الدومين ديال لي زافير انا شويه كنفهم في الدومين ديال لي زافير دونك يمكن لي انني ندخل معكم بالتجربه ديالي. في لي سوسيتي انونيم سي انتيردي. علاش انتيردي؟ لان لابار ديالي انا ما نقدروش نديروا ليها واحد ليفالياسيون بحال تقريبا غادي يكون عندي انا واش 20% واش 10% شحال لابار ديالي انا ملي كنجيو كنقولوا النيميرير هذاك جاب 10 المليون دونك 10 المليون راه باينه. الناتور هذاك جاب باتيمون دونك نقدروا نعطوا واحد التقييم لذاك الباتيمون ولكن انت داخل بابور اون اندستري ما كنقدروش نعطوا واحد التقييم لهذاك لو سافوار اللي كاين عندك. داكشي علاش راه هاد لا كيسيون ردوا ليه البال. لي سوسيتي انونيم سون كابيتال ديفيزي اون اكسيون راه مقسم للاسهم اللي فيهم apport en nature et en numéraire من غير apport en industrie. Donc, il doit comporter un nombre suffisant d'actionnaires lui permettant d'accomplir son objet et d'assurer sa gestion et son contrôle. Société anonyme ضروري خصو يكون واحد لو نومبر اللي هو على الاقل يعني يكونوا دي زاكسيونير. ملي كنقولوا على الاقل 5 راه خصهم يكونوا مثلا 10 ولا يكونوا 15 ولا يكونوا 20 بوغ اكومبلير باش الشركه تخدم وباش نتكلفوا بلا جيستيون ديالها. حيت ملي كتحدث على سوسيتي انونيم راه كتحدث على واحد الكونساي دادمينستراسيون كتحدث على بزاف د الحوايج. دونك خص يكون معاك البيرسونيل يكونوا معاك لي زاسوسي اللي يقدروا انهم يتكلفوا بلا جيستيون ديال الشركه. لو كابيتال سوسيال ديال الشركه انونيم ne peut être inférieur à 3 millions de dirhams si la société fait publiquement l'appel à l'épargne et à 300 000 de dirhams de le cas contraire. هاد السوسيتي انونيم فيها جوج الانواع ديال الشركات. كاينه الشركه اللي في ابيل على ليبارن بيبليك اللي كتعيط على البوبليك باش انهم يدخروا عندها بحال باغ اكزومبل بحال لا بنك شنو كدير؟ لا بنك غوسوا ليبارن كتعيط على الناس باش انهم يدخروا عندها الفلوس. دونك لا بنك سوسيتي انونيم
في ابل على بيرم بيبليك كتعيط لانهم الناس يدخروا عندها. دونك شحال خص يكون عندها في لو مينيموم ديال الكابيتال؟ خص الكابيتال على الاقل يجيبوا لنا 3 المليون ديال الدرهم، 3 مليون دو درهم. داكوغ. دونك pour créer une société anonyme اللي هي في ابل على بيرم بيبليك او موان خص يكون عندك 3 مليون ديال الدرهم، بحال لي بونك ولا بحال لي سوسيتي داسيرونس هما اللي كيديروا لي بيرم، هذوك على الاقل ضروري خص يكون عندهم 3 مليون. الا كنتي انت لوكا كونترير، الا كانت شركه سوسيتي انونيم ما كديرش لي بيرم بيبليك، خدامه مثلا شي سوسيتي انونيم كدير الكوميرس، دونك هي ما كتعيطش بنادم باش انه يحط عندها الفلوس. دونك الا كانت لوكا كونترير راه يكفي غير 300,000 ديال الدرهم، 300,000 درهم. 300,000 ديال الدرهم بسنتيم هي 30 مليون ديال السنتيم، يعني يكون عندك غير 30 مليون ديالنا حنا، 30 مليون ديال السنتيم، تقدر انك دير سوسيتي انونيم عاديه، يعني كدير الكوميرس ولا كدير لاندستري. سينو الا بغيتي دير ابيل على بيرم بيبليك خص يكون عندك 300 مليون ديال السنتيم. دونك هادو هما جوج الانواع، ردوا البال حتى هما راه كيسول عليهم. لا فورم لا دوري كي نو بو اكسيدي 93 عام، لا سوسيتي ما تقدرش تعيش اكثر من 93 عام. La dénomination, le siège, l'objet et le montant du capital sont déterminés par le statut de la société. هادشي راه ديجا كنا قلناه، ستاتيو ديال الشركه كيكون واحد ستاتيو ديال الشركه اللي فيه هادشي كلشي، فيه السميه، شكون هما لي زاكسيونير بالنمره ديال لاكارت ديالهم، شحال الكابيتال، فين المقر ديال هاد الشركه اكسيتيرا. La valeur nominale des actions ne peut être inférieure à 100 dirhams. Donc ne peut être inférieure à 100 dirhams، يعني لا فالور ديال السهم ما كينزلش على 100 درهم. وجو كخوا كو كاينه واحد النوفوتي في الواد فينونس راه ولات 50 درهم، ما بقاتش 100 درهم ولات 50 درهم. اللي كنقرا عند الويداني في اس 3 جو كخوا كنذكرها لكم. يعني نو بو اتر انفيريور راه يقدر يكون لا فالور نومينال، يقدر يكون 200 درهم، يقدر يكون 125 درهم، يقدر يكون 300 درهم، يعني ليسونسيال ما غاديش ينزل على 100 درهم. Les actionnaires ne supportent les pertes qu'à concurrence de leur apport et leur engagement ne peuvent être augmentés si ce n'est de leur propre consentement. راكم ديجا اصلا قلناها باللي راه كل اكسيونير كيكون كيكون كيتونجاجا في لا بار باش داخل. داكوغ. دونك هنا راه لي زاكسيونير ما يقدرش يتحمل لي بيرت الا في حدود لي زابور باش داخل هو. لو كابيتال est libéré au moins deux quarts, le reste dans un délai maximum de 3 ans. ردوا البال عاوتاني لهادي حتى هي راه كاينه في واحد الكيسيون الكور ديال البروف كما قلنا، وغادي ندخلوا ليها من بعد في ليبيراسيون دو كابيتال. الكابيتال ملي كتبغي تليبيريه، بحال مثلا دابا حنا دوك 5 د الناس، واحد جاي بغى يجيب الفلوس، واحد بغى يجيب موبل، واحد كل واحد شنو بغى يجيب، اللي هو هو اللي كيتسموا لي زابور. وهذوك لي زابور لا سوم ديالهم كيعطينا كابيتال سورتو لا بي اس. سوسيتي انونيم كتقول لك ودي خصك تليبيري لنا الكابيتال. داكوغ. القانون كيقول لك ودي لي زابور اون ناتور خصهم يتليبيراو 100% على كونستيتيسيون، يعني لي زابور اون ناتور دوا تيترو انتيغرالمون ليبيري على كونستيتيسيون. شنو كيعني هذا؟ حنا مثلا 5 لي زاكسيونير، هادوك الناس جوج دو اكسيونير اللي قالوا لنا غادي يجيبوا باتيمون، وواحد قال لنا غيجيب لنا موان دو ترونسبور، هادوك خصهم يليبيريو الكابيتال ديالهم. يعني هذاك الموبل وهذاك الكاميون خصهم يتكتبوا في سميت الشركه، ماشي يقول لي انا مثلا راه عندي ندخل بالباتيمون غادي نسكنوا، يعني الشركه غادي نديروها في بروميير ايطاج، ولكن الريد شوسي والدوزيام ايطاج راني مازال كاريه. غتقول ليه الشركه لا، انت قلتي غتدخل معنا بموبل، دونك خصك الموبل كله تليبيريه في الشركه. ولا شي واحد داخل بشي كاميو غيقول لك غندخل معكم بكاميو، ولكن راه السبت والحد غنبقى الويكاند غنبقى نخدم به في شي قنت اخر، مازال خدام مع واحد الشركه اخرى لا. دونك لي زابور اون ناتور مالهم خصهم يتليبيراو 100% في لا كونستيتيسيون. ليطا قالت لك غنديروا معكم واحد لو بليزير، شنو هو؟ الفلوس، النيميرير. الفلوس سي فري كو واحد باغي يبدا ان بروجي وباغي يبدا سوسيتي، الفلوس راه ما كيكونوش واجدين 100%. ليطا قالت لك ودي الا ما كانوش الفلوس واجدين 100% او موان خصك تليبيري على الاقل وجد لينا الربع. هاد لوكار هو اللي كيتسمى هو اللي كيتسمى لو مينيموم ليغال. لو مينيموم ليغال غنشوفوها باغ لا سويت عاوتاني في التمارين. دونك ليطا قالت لك ودي مثلا عندنا
300,000 ديال الدرهم في الكابيتال، فيها باغ اكزومبل واحد 100,000 دو درهم ديال الفلوس، يعني واحد 10 المليون ديال الفلوس. الدوله قالت لك على الاقل خصك توجد الربع. شنو هو الربع؟ يعني على الاقل 2 مليون خصها تكون اطابل نحطوها. غيبقى لو غيست. شنو هو لو غيست؟ باقي واحد 7 مليون ونص خص لي زاكسيونير يجيبوها الشركه. دونك لو غيست قالت لك ليطا ما خصكش تفوت ان ديلي ديال 3 زون. يعني هادوك لي زاكسيونير اللي قلنا لهم في ديك الساعه جيبوا لينا الفلوس وحطوا الفلوس، يعني واحد داخل ب 10 المليون خصو يحط الربع على الاقل، غتبقى 7 المليون ونص. خص هاد 7 المليون ونص يجيبها لا سوسيتي وما يفوتش 3 سنين اكونتي من فوقاش، من لا دات دو ديماتريكولاسيون دا سوسيتي او ريجستر كوميرس. من نهار سجلات الشركه في السجل التجاري غنبداو كنحسبوا. بحال مثلا دابا حنا يلاه مثلا 12 شهر 5 يلاه كرينا الشركه في 2020، دونك دفعنا الربع ديال الفلوس. عندك 3 سنين ما خصكش تفوت، الله يخليك باش انك تجيب هاد الفلوس. وهذه عاوتاني راه كيسول عليها البروف، ردوا البال، هذه كيسول عليها البروف في كيسيون كور. دونك حتى لهنا كلشي مفهوم. عندكم شي كيسيون؟ لا تسال هنا مزيان. très bien. les autres؟ استاذ اي الا ممكن غير تعاودينا لابارتي ديال لي بارن بوبليك. ما عرفتش علاش كنديروا اصلا ابل لي بارن بوبليك. دابا هانتي ملي كنسمعوا سوسيتي كيفي ابيل على لي بارن بوبليك، شنو هو لي بارن؟ هو الادخار. دابا شنو هو لوبجيكتيف، شنو هو لا فونكسيون برينسيبال ديال لا بنك ولا لا سوسيتي داسيرونس؟ شنو كيديروا لي بنك ولا سوسيتي داسيرونس؟ كيجيبوا عندهم الفلوس كيبارنيو الفلوس عندهم. فوالا الناس اول حاجه قبل ما نفينونسي لا فونكسيون برينسيبال ديال لا بنك شنو هي؟ il reçoit les pertes les crédits. هذه لا فونكسيون برينسيبال. قلتوا هادشي في المونيتير. Il reçoit des dépôts et des crédits. فوالا يعني هي لا فونكسيون برينسيبال ديالها شنو كدير؟ كتعيط كتيبارني في ابل على بارن بوبليك اللي هما اش كتعيط كتداخل الفلوس من عند الناس. دونك ليطا شنو قالت لك الا كنتي انت سوسيتي انونيم في ابل على بارن بوبليك وغديري هاد لا فونكسيون هادي، خصك على الاقل في الكابيتال 3 مليون ديال الدرهم، بحال لي بون كما قلت لكم، بحال لي سوسيتي داسيرونس. الا كنتي غتكوني سوسيتي انونيم عاديه كدير الكوميرس ولا كدير ليكسبور سيبار تخدم عادي ماشي مشكل، ما غاديش ناكزيجيو عليك تجيب غير 300,000 ديال الدرهم في الكابيتال ديالك. خص يكون على الاقل لو مينيموم في الكابيتال هو 300,000 ديال الدرهم والله يسخر لك بدا. علاش؟ لان لي سوسيتي دو كابيتو مالهم كنكزيجيو الكابيتال، ولي سوسيتي دو بيرسون ما كنكزيجيوش الكابيتال، كنشوفوا لا بيرسون. بعد راه غندخلوا في هاد لي ديتاي وغنشوفوا عاوتاني سي كو بحال اس ان سي وهذوك كيهمنا الشخص، ولي سوسيتي دو كابيتو ما كيهمناش الشخص، كيهمونا الفلوس. العاقه كاين الفلوس ما كاينش نعاونوك. سي بون صافي فهمت ميرسي. Donc, par la suite, les actions représentatives d'apport en nature sont libérées intégralement lors de leur émission. Comme je vous l'ai dit, la nature, la nature se met libérée intégralement, يعني 100% مع la constitution de la Les statuts sont signés par les actionnaires, soit en personne, soit par mandataire justifiant d'un pouvoir légal. راكم عارفين دابا لي ستاتيو ملي كنصاوبوا داك ستاتيو ديال الشركه كيكونوا عندنا لي زاكسيونير، وهذوك لي زاكسيونير خصهم يسنيو، كل واحد خصو يسني. دي فوا كتلقى خطرات شي اكسيونير ما كاينش، ما حاضرش، راه هو راه اكسيونير معنا ولكن راه ما مساليش. السيد راه اون دافير، راه كاين في اوروب ولا كاين في امريكا ولا كاين في كندا. اشنو غادي يدير؟ يقدر يوكل شي واحد اخر، يدير الوكاله شي واحد اخر، يمكن يقدر يكون عنده شي مانداتير جيستيفون دان بوفوار ليغال وكيسني بلاصتو. La responsabilité des actionnaires est limitée à leur apport, sauf en cas de convention réglementée. Alors déjà قلنا بلي la responsabilité راه limitée داكشي فاش دخلتي، الا الا كانت مثلا شي اتفاقيه ولا شي ريغلومون انتيريور ولا شي حاجه من غير يعني حيت دابا كيكون عندنا ستاتيو وكيكون عندنا داك الريغلومون انتيريور نقدروا باغ اكزومبل نشوفوا بزاف د الحوايج بحال مثلا من غير شنو قال القانون. حنا راه اتفقنا
بيناتنا سيكو راه نقدر انا ميم سي مثلا وقعنا فايت وانا داخل 20% نقدر انا نعاون بواحد 10% زايده ولا يعني سوف اون كا دو كونفونسيون شي اتفاقيه كانت مديوره بين هاد الشركاء. La société anonyme est administrée par un conseil d'administration composé de 3 membres au moins. يعني خص يكون على الاقل واحد 3 membres 3 الاشخاص et de 2 membres au plus. وما يفوتوش 12 شخص. Ce dernier nombre est porté à 15 lorsque les actions de la société sont inscrites à la cote de la bourse des valeurs. إلا جاب الله كانت الشركه كوتي اون بورس داكور راه هاد لي مومبر يقدروا يوصلوا حتى ل 15 شخص. دونك الا كانت عندنا لا سوسيتي انونيم نو كوتي في لا بورس راه لو مينيموم 3 بيرسون ولا ماكسيموم هو 12 شخص. سو ديرني يعني هذا الرقم هذا اللي هو 12 شخص يقدر يوصل حتى ل 15 لورسك الا جاب الله كانت الشركه كوتي اون بورس راه هذوك الادمينستراسيون اللي هما الاداره المجلس الاداري كيكونوا فيه 15 شخص ما يفوتوهاش. Les administrateurs sont nommés par l'Assemblée générale ordinaire. Les premiers administrateurs sont nommés par les statuts ou dans un acte séparé faisant accord avec les dits statuts. راكم عارفين لي برومي ادمينستراتور اللي هما الاولين بحال بي دي جي ولا شي ديريكتور ولا شي حاجه دي فوا كتلقاهم من ستاتيو قلناهم من نهار باغ اكزومبل حنا مثلا 10 د الناس دي زاكسيونير يلا فتحنا الشركه نقدر باغ اكزومبل مثلا يعطيوني انا يعني يفوتيو عليا انا سيكو انا هو البي دي جي وكاين واحد الشخص اخر تا هو معايا اكسيتيرا. دونك يقدروا باغ اكزومبل 3 د الاشخاص لي برومي ادمينستراتور نقدروا نحددوهم في ستاتيو مع البديه ولي زوتر ادمينستراتور مالهم سون نومي بار لاسامبلي جينيرال اوردينير. حتى كنبقاو نديروا الجماعات ديالنا بحال مثلا دابا بدينا خدامين شويه خصنا باغ اكزومبل واحد لا بيرسون في لادمينستراسيون غنديروا اجتماع وغادي نحددوا غادي نفوتيو على شكون هو هذا الشخص هذا اللي غادي ياخذ عليك لا ريسبونسابيلتي. مي الاشخاص اللي هما مهمين بحال الديريكتور البي دي جي اكسيتيرا هذوك راه كيكونوا في لو مومون فاش كيتكريا لا سوسيتي يعني في ستاتيو. لو كونترول اي اكزيرسي بار ان او بليزيور كوميسير او كونت هذه حتى هي عقلوا عليها راه كيسول عليها البروف يعني هما راه ما كتكونش عندهم الفيديسيير ولا كونطابل ولا يعني الكونترول يقدر يكون عندهم كونطابل انترن. الشركه اللي حيت السوسيتي عندهم كتكون كبيره يقدر يكون عندنا كونطابل ديال الشركه ديالنا بحال مثلا دابا حنا 10 د الاشخاص معنا واحد السيد عنده باك بلس 5 ياك عنده شي ماستر ولا كيدير لو ان اس جي وخدمنا معنا كونطابل انترن. دونك هذاك الخدام ديالكم نتوما هو اللي كيدوز لي زوبيراسيون ديال الشركه مي ضروري ليطا كتصيفط لك كتصيفط لك كوميسيرو كونط. هذا كوميسيرو كونط هو اللي كيكونترولي الشركه. Ces derniers sont chargés d'une mission de contrôle et de suivi des comptes sociaux. هذا الكوميسيرو كونط راه هو المهمه ديالو كيبقى متبع لي ميسيون وكيكونترولي وكيشوف السويفي ديال الشركه. Les premiers commissaires sont désignés dans les statuts. La durée ne peut pas excéder d'un exercice. وما كتفوتش عن ديال لو فوت ديال هذاك الكوميسير كونت. Au cours de la vie sociale, les commissaires aux comptes sont désignés par l'Assemblée générale ordinaire des actionnaires pour 3 exercices renouvelables. La société anonyme est constituée par l'accomplissement des 4 axes. Donc باش كتكون عندنا شركه سوسيتي انونيم كيخصنا 4 ديال لي زاكس يكونوا كاملين مكمولين. اش خص يكون عندنا لا سيغناتور دي ستاتي بار تو لي زاكسيونير يكون بعدا هذا واجد. دونك من بعد دابا 10 دقائق الا جاب الله تقطعت لابليكاسيون عاودوا دخلوا ياك. La libération de chaque action du numéraire d'au moins le quart de sa valeur nominale. كما ديجا قلنا قبيله خص على الاقل يليبيريو لينا الربع ديال الفلوس ديالهم. Le transfert à la société en formation des apports en nature après leur évaluation. يعني هذوك لي زابور اون ناتور اللي جبتي بحال مثلا دابا واحد داخل بموبل واحد داخل بكاميو واحد داخل اكسيتيرا يعني دي فون كوميرسيال واحد داخل مارشانديز هذوك لي زابور خصهم يداروا ليهم ترانسفير لا سوسيتي تولي في ملكيه الشركه دابري لور ايفالياسيون وكان ايفاليوم علاش يقدر باغ اكزومبل شي واحد مثلا داخل معانا بكاميو كان هو ديجا عنده واحد الكاميو خدام به وداك الكاميو فاش جابو بغى يدخل به للشركه اول حاجه شنو كنديروا داك الكاميون كان ايفاليو لا فالور ديالو غادي يقول لك يخرج فيك عيني غيقول لك لا سي محمد انا هذا الكاميون هذا عندي تساوي 400 مليون وحيد لي انت مفمو
دونك اشنو كنديرو؟ كنجيبو شي اكسبير ولا كنجيبو شي كوميسيرو كونط بحد ذاته، هو اللي كييفالي هذاك لو بيان. كيجي تقول لك لا اسمح لي انت دخلتي معنا بكاميون، وخويا هذاك الكاميون راه على الاقل راه ضرب واحد عامين ديال الخدمه ولا 3 سنين ديال الخدمه، دونك لا فالور ديالو دابا راه ساويه غير 80 مليون. دونك انت راك داخل ب 80 مليون، ماشي تخرج علينا عينيك وتقول لنا راه انا اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك دابخي لوغ ايفالياسيون لي بيان اوناتور كلهم كيدار لهم ليفالياسيون، صوف الا كان ان بيان ا ايتا نوف، الا كان جديد، الا كان بحال مثلا دابا شي واحد غيقول لك ودي انا راه غندخل معاكم بكاميون، راه يلاه غنخرجوا من لا ميزون. الا كنخرجوا من لا ميزون ديك الساعه راه لا فاكتور هي اللي كتحدد لو بري باش خرجتي، راه هو اللي غادي نحسبوا. الا كان لو بيان يعني اون اوكازيون ديجا خدام، راه كنحاولوا ما امكن اننا نعطيو واحد لا فالور. لاكومبليسمون دي فورماليتي دو بوبليسيتي راه ديجا تحدثنا على هذه القضيه هذه. سي كو لا سوسيتي انونيم خصها تسجل فاش في البلتان اوفيسيال، يعني في الجريده الرسميه، افي انسيري دون ان جورنال دانونس ليغال. وهاد تسجل في يعني في هاد الجريده هذه جورنال دانونس ليغال كتكون بريفي، فرقوا بيناتهم. و بي او كتسمى بي او بيلتان اوفيسيال، الجريده الرسميه كتكون بوبليك ديال ليطا. دونك ضروري خصك دير الاشهار ديال الشركه ديالك وتسجلها في عند ليطا. Donc, le capital doit être intégralement souscrit. À défaut de la société, ne peut être constitué. Les fonds provenant des souscriptions en numéraire sont déposés. شوف العاقه والفلوس اللي جبتو، يعني على الاقل كما قلنا لكم الربع، تقدروا تجيبوا الناس، تقدروا كاع تكونوا لاباس عليكم وتجيبوا الفلوس كامله. بحال مثلا دابا حنا قلنا عندنا 300,000 ديال الدرهم، فيها 200,000 ديال الدرهم ناتور وفيها 100,000 ديال الدرهم نيميرير. دونك الفلوس واجده. دونك الفلوس ملي كتكون واجده، اول حاجه شنو خصك دير؟ هاد لي فون خصهم يديبوزاو في لا بنك، يتحطوا في لا بنك ويتبلوكاو. داكوغ، خصك تبلوكي الفلوس بوندون 8 جور. داكشي علاش خصك ملي كتكون كدير لا كرياسيون كتجيب واحد لاتيستاسيون دو بلوكاج كتجيبها من عند لا بنك. دونك دون ان ديلي دو 8 جور ا كونتي دو لا ريسيبسيون دو سي فون، ملي انت كتاخذ الفلوس كتمشي كتبلوكيهم بسميت الشركه او نو دو لا سوسيتي اون فورماسيون. علاش كنديروا هذه هي اللي سميناها ابخي لا بروميس. منين يلاه كدير دابا انت لا بروميس، تخيل معايا دابا حنا 10 الناس وجينا قلنا بغينا نديروا لا سوسيتي اكسيتيرا اكسيتيرا، وكاين شي واحد اللي كيكون غيطلقها لك، اي شوفوا انا 5 المليون ديالي كاينه وحاضره غنجيبها لكم. دونك انت شنو كتقول ليه؟ اخويا الا كانت واجده وحاضره اراها ليا. دونك الفلوس خصهم يديبوزاو في لا بنك بسميت الشركه. Dans un compte bancaire bloqué avec la liste des souscripteurs et l'indication du sont versés par chacun d'eux. راه كتكون كيكون البلوكاج دو فون مده 8 ايام، وكتكون واحد لا ليست ديال دوك الاشخاص اللي جابوا الفلوس كلها ولا بار ديالو كلها ولا الصوم ديالو. ملي كدوز هاد 8 ايام هادي اشنو كيوقع لو غوتري، كيوقع سحب الاموال. Donc, le retrait de ces fonds est effectué par le mandataire du conseil d'administration ou directoire contre remise de certificat de greffier de tribunal attestant l'immatriculation au registre de commerce. Donc, هذاك اللي كيسميوه greffier de tribunal، باش عقلت على السميه ديالو باللغه العربيه كيتسمى ضابط المحكمه ولا عند المحكمه التجاريه. هو اللي كيبقى يطلب لك هاد الوثائق ملي كتكون انت كدير لا كرياسيون دا سوسيتي انونيم، كيقول لك اخويا سير جيب لي واحد لاتيستاسيون دو بلوكاج ديال الفلوس ديالكم نتوما، وانت كتمشي ملي كتجيبها وكتسحب دوك الاموال كتعطيه ديك الورقه باش كيزيدها في الدوسي ديالك. دونك هذا كيخص غير لا سوسيتي انونيم. مي راه تقدروا تدخلوا في لي ديتاي، حيت دابا راه خير الله في هاد راه هذه راه الدروات سوسيتي هذه، حيت الدروات سوسيتي راه فيها بزاف من يتقال، راه ماشي غير هادشي اللي كاين. غير البروف شويه راه كما قلنا نقدروا نقولوا بلي راه ريزيمه واحد شويه. ولكن اللي كيهمني انا في هذا الشيء كامل، دابا راه كندير لكم ليكسبليكاسيون ديال الكور ديال البروف اللي حط لكم، ولكن اللي كيهمني كامل انا هذا الشيء هو سيدو فاليدي. باش فاليديو ديجا قلت لكم لي زيكزامان، خدموا ليا غير لي زيكزامان راه فيهم دوك الاسئله ديال الكور. وانا سي جو مو رابيل بيان راه دوك لي كيسيون دو كور تقريبا راه فيهم واحد 80% في هذاك الكتاب ديال الاخر ديال ليستا.
الكتاب اللي سطا عاوتاني راه ما غاديش نقراه معاكم، غادي غير دوك الاسئله ديال الكور اللي كاينين عند البروف لي زيكزامان غنوريكم ملي كيهزهم. شوف دابا هو راه ما كيزيد ما كينقص، اشنو كيدير؟ كيمشي للفراز اللي كاينه في الكتاب كيهزها كما انزل وكيحطها لكم في اكزامان. دونك لوبجيكتيف نحيدو بعدا علينا الكور ديال البروف اللي هو الكور ماجسترال ديال البروف، ومن بعد ديك الساعه نمشيو نضربوا دويره في لي كيسيون الذكور ونشوفوا هذاك البوليكوب ديال ليسطا. نمشيو نشوفوا دابا لي سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون، حتى هي راها كما قلنا قبيله راه جوج ديال الانواع ديال الشركات هما اللي تابعين لي سوسيتي دو كابيتون. سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون، سوسيتي دو كونتي او موان 4 اسوسي كيتسمى ان كومونديتي والاخر كيتسمى كومونديتير. داكوغ دونك هادو هما كيتسموا شركاء بالوصايا، وهادو هما اللي تابعين ليهم. كومونديتير هما اللي كيكونوا تابعين لهاد لي كومونديتي. مابقيتش عقلت بالضبط على الاخر على الترجمه ديالها باللغه العربيه، تنصيفط عليكم في الواتساب. دونك على الاقل خص يكونوا بحال الراعيه لا بحال الراعيه ولا شي حاجه بحال هكا، بحال هكاك تقريبا، غير الراعيه شويه ماشي هاد الكلمه هذه اللي كاينه في الدروا. كاين واحد الكلمه في الدروا حتى فريمون ما بقيتش عقلت عليها. هادو بعدا كيتسمى شركاء بالوصايه، لي كومونديتي بالوصايه، وهادو بحال قلتي الموصى عليهم ولا ما عرفتش داك. عرفتي دابا راك عارف دابا ملي كتجي تكونفيرتي شويه العربيه كتلقاها شويه في شكال بحال اللي خدو الشونج لا تخيت كمبياله، فهمتي كاين شي تويشيات في شكال. دونك ما نبقاوش حتى نتوما ما ديروش هاد القضيه هادي ديال الترجمه، حيت الترجمه الحرفيه راه شويه غادي تصيفط داك مسيو ان كومونديتي هو الشركة المتضامن. اي بور لي كومونديتور هما الشركاء موصون بليتو اللي كيتوصى عليهم. وي هي هذيك صافي، هي هذيك كومونديتي هما دوك اللي هادو ملي غنشوفوا من بعد هادو سوليدير. شنو كان سوليدير وي اكزاكتومون، سوليدير يعني كيتضامنوا مع بعضياتهم، وإلا كاين شي حاجه هذا كيكوفري على الاخر. هادو هما اللي تابعين ليهم، هادو موصى. انا قلبت هذا مع هذا، هادو الموصى بهم ولا. دونك غنشوفوا باغ لا سويت هاد لي زاسوسي اللي هما كومونديتي ريسبونسابل انديفينيمون اي سوليديرمون كيما قلنا ديت سوسيال. يعني هنا راه لا ريسبونسابيليتي راه إليميتي غير محدوده. يعني اون كاو باغ اكزومبل مثلا شي فايت ولا شي عندك مثلا وقع مشكل في الشركه وعندها ليديت، راه هاد لي كومونديتي ماشي انت كومونديتي وغتقول لهم انا داخل 30% دونك غادي نسيبورتي 30%. لا، كاينه لا سوليداريتي. داكوغ. Il dispose de prérogatives accrues, c'est-à-dire droit de veto sur toute modification du statut. هاد لي كومونديتي هما اللي عندهم الحق في لا جيستيون، عندهم الحق في اي حاجه. وهما عاوتاني نزيدكم واحد المعلومه اخرى، هادو كتكون عندهم لا كاليتي دو كوميرسون. داكوغ، ها هي كاينه تحت. لي كومونديتي اون لا كاليتي دو كوميرسون. لي كومونديتير لا، هاد لي اسوسي كومونديتير نو ريسبونسابل، هما راه ما كياخذوش لا ريسبونسابيلتي ديال الشركه، او بلوتو ما كيدخلوش في لا جيستيون ديال الشركه، وهما عندهم لا ريسبونسابيلتي ليميتي، c'est-à-dire ليميتي في داكشي باش دخلوا. Donc leur nombre ne doit pas être inférieur à 3 personnes. Donc pour créer une société en commandite par action خص على الاقل يكونوا 4، واحد كومونديتي والاخرين. دونك كما قلنا ردوا البال ديما لهاد لا ديفيرونس بين لي كومونديتي كومونديتير. هادو راه عندهم لا كاليتي دو كوميرسون و لا ريسبونسابيلتي بيناتهم انديفينيمون اي سوليديرمون، والاخرين لا. كابيتال سوسيال 300,000 ديال الدرهم. سي لا سوسيتي نو في با ابيل على ليبارن بوبليك، و 300,000 ديال الدرهم سي elle fait appel à l'épargne publique. Le capital doit être libéré au moins du quart, le reste doit être avant l'expiration d'un délai de 3 ans. بحال société anonyme. تقريبا نفس les principes des sociétés anonymes. Les premiers gérants sont désignés par les statuts. Ils accomplissent les formalités de constitution au cours de l'existence de la société, sauf clause contraire du statut. دونك راه كما قلنا راه دوك الناس اللي هما تكرياو في ستاتي هما اللي كيكونوا بروميي جيرون، وهما اللي كيكملوا لنا لي فورماليتي ديال الشركه من غير شي حاجه كاينه في
الستاتيو، ما ذكروهاش في الستاتيو. اشنو كيديروا عليها؟ كيديروا عليها اجتماع. Donc, sauf clause contraire du statut, les gérants sont désignés par l'Assemblée générale ordinaire des actionnaires avec l'accord de tous les associés commandités. لكن ما كتلاحظوا هنا راه كيهمنا غير الرأي ديال لي كومونديتي. ما كيهمناش الرأي ديال لي كومونديتير. ملي كنديروا شي اجتماع، ملي كنديروا اسامبلي جينيرال وكنبغوا نتفقوا على واحد لا بيرسون اللي هو غادي يكون جيرون ولا هذا، راه كنشوفوا فقط كناخذوا بعين الاعتبار غير لي كومونديتي. حتى لا جيستيون ما كيدخلوش فيها لي كومونديتير، كيدخلوا فيها غير لي كومونديتي فقط. L'Assemblée générale ordinaire des actionnaires nommait un conseil de surveillance. L'Assemblée générale كيتسمى عندهم conseil de surveillance، كيتسمى بالعربية المجلس، مجلس التسيير، مابقيتش عقلت على اللغة العربية ديالو. composé de 3 actionnaires au moins. مجلس الرقابة. مجلس الرقابة. مجلس الرقابة هو هذاك. يكونوا فيه على الأقل 3 personnes. Un associé commandité ne peut être membre du conseil de surveillance et les actionnaires ayant la qualité de commandité ne peuvent participer à la désignation des membres de ce conseil. L'Assemblée générale des actionnaires désigne un ou plusieurs commissaires aux comptes. وكما قلنا عاوتاني راه l'Assemblée générale يقدر أنه يحدد واحد أو عدة كوميسير او كونت اللي كيديروا ليه لا جيستيون ديال لا سوسيتي. تقريبا راه كتشبه واحد شويه سوسيتي انونيم كيف ديجا كنا كنذكروا قبيله. Le gérant est investi du pouvoir le plus étendu pour agir en toutes circonstances au nom de la société. Donc راه الجيرون عنده البوفوار كامل في الشركه ديالو. Le conseil de surveillance assure le contrôle permanent de la gestion de la société et dispose à cet effet des mêmes pouvoirs que les commissaires aux comptes. راه هذوك مجلس الرقابه تا هما راه كيكونتروليو بحال هذوك لي كوميسير او كونت، تا هو راه كيدير السويفي ديال الشركه ديالو. La transformation de la société en commandite par action en société anonyme ou en salle est décidée par l'Assemblée générale des actionnaires avec l'accord des associés commandités, à moins que les statuts ne fixent un autre quorum. يعني اشنو كنقولوا عاوتاني هنا؟ راه تقدر سوسيتي ان كومونديت باغ اكسيون تحول لشركه اللي هي سوسيتي انونيم ولا تحول لصار، غير خصهم يديروا لاسامبلي جينيرال ويكون على الاقل الثلثين ديال لي كومونديتي ديال لي زاسوسي كومونديتي متفق. الا بغاو بيان سور يتحولوا لشركه سوسيتي انونيم ولا سوسيتي à responsabilité limitée. Lorsque le nombre des associés est réduit, on spécifie leur nom et leur catégorie au niveau des apports et du capital dans une société en commandite. Notez bien différence entre actionnaire et associé. هنا عاوتاني ردوا البال النوع الفرق بين actionnaire و associé. L'actionnaire اشنو عنده؟ عنده les actions و l'associé عنده les parts sociales. La différence dépend de la nature des droits sociaux. راه الفرق بين هاد l'actionnaire بين الشريك والاكسيونير اللي هو هذا باللغه العربيه اسوسي هو الشريك وهذا هو المساهم، داكوغ، اللي كيكون معاك. يعني على حسب لا ناتور ديال لي دغوا سوسيو اللي شاد هو. الا كان عنده دي زاكسيونير، عنده دي زاكسيون اسهم، مشات عاوتاني لهذا بون حتى دابا راه زوم كتولي كدير لنا بحال هاد المسائل هادو، عرفتي، حتى دابا هي كديباسي هذاك 40 مينوت ديالها وكتولي كتفافي ما كتقطع بحال هكا. دونك غادي اون ساريت سو بوين، نحبسوا هنايا ياك بين ما نكمل لكم عاوتاني لا سويت. كما قلت لكم راه شوف لوبجيكتيف ديالي دابا هانتوما باش يبان لكم بلاتي باش نبارطاج على الاقل نلحقوا غير ديك ديابو 41 واقيلا ولا ما عرفتش. هنا باقي راه غنكونوا كنكملوا صار لونشو لي سوسيتي تا هما دو بيرسون سوسيتي نو كوليكتيف زيد تلنا حتى لهاد 40 سلايد. بحال دابا الحصه الجايه غنحاول ما يمكن نكمل لكم هاد التيوري هذا عاد باش ندخلوا للمعقول فين كاين الامتحان وداك الشيء. هنا تبدا في الشابيتر الثانيه لي فري دو كونستيتيسيون، كيفاش تحسب لي دغوا دونجسترومون، وتبدا بالليبيراسيون، فهمتيني، تبدا بالجورنال ونبداو في التويشيات اللي راكم عارفين. كنتو هادشي اصلا بديتو معايا في السونتر ياك؟ بديت معكم في السونتر لا بروميس، بدينا معكم درت معكم لونتيسيباسيون دي فايو اللي ما ديك الساعه فاش حبسنا ياك
قطع ولا ديفايون كنا كوريجينا كاع واحد لا الزمان خلينا الغوطة. كوريجينا واحد الزمان ما جابها كريس خلينا الغوطه وحدنا واقيلا. واقيلا خلينا واخا سي با كراف انا راه خلينا الغوطة. كنقول حاجه عرفتكم داكشي راه نسيتو عليه انا نعاود معكم من الاول نشوفوا عاوتاني هاد لي كونت شكون هو اللي كيديبيتا شكون هو اللي كيتكريديتا هذا هو المعقول هنا فين كاينه الخدمه مزيان داكشي علاش دابا الحصه الجايه خصني نحاول ما يمكن نزرب على داك لابارتي الاولى نحيدوها علينا ونخدموا الكونتات سوسيتي ديال المعقول سي بون يلا لي زاميكال على بروشين ان شاء الله شكرا. يلا يلا شكرا. مرحبا بكم